السلام عليكم المتتبعين العزاز، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. يتمنى يعجبكم هذا الفيديو ويكون الاعجاب. فإلا عجبكم الفيديو البنات دائما ما تنساونيش خوتي خواتاتي بطبيعة الحال، ما تنساوش اختكم ب like والاشتراك في القناة اللي اول مرة كيدخل عندي لقناتي. شكرا الناس اللي كتسول عليا فين غبرت. المهم راكم عارفين مع هذا الريح والشتا ما طاحت، الله يرحمنا بشي شتا يا ربي. كنت مريضه شوية ومنين مرضوا ليا الدراري، راكم عارفين هذا المرض كيدير النوبة لبنادم. اللهم لك الحمد، دابا راني وليت شوية، حمدنا الله وشكرناه. والبارح الله يجعل السلامة دازت واحد العجاجه خلعتنا، الله يحضر السلامة. ما كاين عرفنا واش حنا واش الشمس ولا بالنهار ولا بالليل، الله يجعل السلامة، الله يرحمنا وصافي. المهم خوتي خواتاتي، جمعه مباركة بعدا، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم واحد الطعام اللي هو اقتصادي، خصوصا اخوتي اللي شتنا حاشاكم عزكم الله حق الله العظيم. الا بليش داك الفيديو بليش داك الصور فصافي ما نكذبش عليكم، عفت اللحم بصفة نهائيا. اخوتي وخواتاتي شنو هادشي كناكلو، الله يجعل السلامة يا ربي. ما بقى ما يعجب ملي ولينا كناكلو اللحم ولينا نخافو منه. ملي شفت حاشاكم ديال اللحم ديال الكلاب، واش هادشي اللي ولينا حنا كناكلوه ب 2400 ريال 2800، هادشي ما خصوش يكون، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والله العظيم اخوتي لا عفت انا اللحم ما بقيتش حملته، ولا يغليو ولا يرخصوه. انا ملي شفت حاشاكم الريوس ديال الحمير وشفت القزده ديال حاشاكم ديال الكلاب، عفت اللحم مرة، اللحم الحمر عفتو في خاطره، وحتى بالنسبة للدجاج عفتو، ما نكذبش عليكم. اليوم درت الطعام باش نعرف اش كناكل. درت الطعام اليوم بالخضره وغيجي يا سلام. راه اي وحده، بعض الناس دابا بعض البنات غادي يقولوا لي كيفاش درتي الطعام وغادي يجيك بنين وغيتاكل بلا لحم. غادي ندير الطعام بلا لحم، ما عندي ما ندير باللحم حاشاكم ديال الكلاب واللحم ديال الحمير، عندي ما ندير به. اللي غناكلو الحرمط، اللحم الحرمط، ولا ناكلو العو عو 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 عندي ما ندير به. وليت خايفة ما نكذبش عليكم. وتعالوا نشوفوا البريمه ديالي كي جات يا سلام. والله العظيم الا الطعام كيجي بلا لحم كيجي غزال البنات. خصكم غير تعرفوا كيفاش ديروا البرمة ديالكم تنظموها وتقليو الخضرة خلاص، ديروا العطايه ديالكم وتبلوها، ما تقويوش الماء في البرمة. عمر الورقة ديال الطعام ما تقويو فيه الماء تسرعوا. كاينين بعض الناس كيشدوا البرمة كيعمروها بالماء في الطعام، وملي كتجي تسكي كتلقاه داكشي ممي، واخا كاع ديري اللحم ما غايجيكش بنين. حيرتك الا درتيه بلا لحم، ولكن انا الحمد لله ما نكذبش عليكم غندير طعام بلا لحم والحريره بلا لحم وكلشي بلا لحم وغيجي بنين. انا اختي ما نكذبش عليك والله القسم ما عنديش داك اللحم ديال الكلاب حاشاكم اللي في بورغون في كازا، صافي من تما انا وليت كنقول انا اللحم ما عندي ما ندير به، ولا القطبان ولا كلشي. على عرفت دابا اش كتاكلوا، كنمشيو عند الجزار كتقولوا له عطيني 50 درهم ديال اللحم ولا نص كيلو ولا كيلو تاع اللحم. عرفتي انت مناش عبر ليك؟ راه كلشي الدنيا معلقه، ما تعرفيها ديال الكلب حاشاك، ما تعرفي ديال الحمار. اللهم اختي ما عندي ما ندير به. واش هو غيبين لك الا غتذبح الذبيحة قدامك ما تعرفي شنو كتاكل. واجي نقول لكم واحد الخبر اخر، كان عندنا خوتي السردين غير ب 160 260 الا غلا، 15 درهم الا غلا، راه صباح البارح ب 25 درهم السردين اللي كان رخيص عندنا. ما فهمتش اخوتي اش هاد، الله يحفظ اش هاد الشيء اللي ولا، الله يجعل السلامة. حنا كنا قلنا اللحم عندنا ما نديرو به على قبل هذاك الشوهه اللي داروها حاشاكم البهايم الكلاب ولا الحمير، تا ولينا كنحلو تا هو اللي كنا كنتيقوا فيه ها هو غلاوه. ولكن الحمد لله كل حاجة غناكلها فوقتها الصراحة، ما غاديش نتحرموا الحمد لله حتى شي حاجة، راه ما يغليو واخا نجيب غير نص كيلو ما نحرمش راسي. المهم بسم الله على بركة الله. هانتوما الطعام ديالي انا طيبتو، ما بغيتش الصراحة ندير لكم فيديو طويل باش تبقاو عاد الخضرة كنقيها وهادي وهادي. المهم قلت انا اللهم حتى يطيب ونشارك معكم. شوفوا المريقه كي جات، غادي نحاول نقرب لكم البرمة تشوفوا مريقه بلا لحم زوميت تبارك الله. شفتوا هانتوما والله القسم ما دايرة شي لحم، خضيرات فقط والعطريه ديالي واحد الكنوره ديال البقري. هانتوما قسمتها على جوج، درتها النص في الاول ملي كتقلى لي الخضرة درت النص، وفي الاخر درت ليه منين درت القرعة الحمراء والقرعه الخضراء هذيك ال courgette، زدت داك النصيص اخر اللي بقى لي. يلا شوف ما درت فيه لا مطيشه لا حتى شي حاجة، هذا غير ولكن يا سلام المغرفه. نتوما غتشوفوا مريقه كي كتجي تبارك الله جات خاطره غزاله. نحدق الناس اللي ما بغاوش يقولوا اللحم راه الا ما كانش راه ما غاديش ناكلو، بالعكس ناكلو الماكلة الحمد لله ماشي على كان اللحم. نقدروا نديرو بزاف ديال الحوايج في الخضرة بلا لحم. بسم الله. يا سلام. ونقدر ندير لكم الطاجين بلا لحم يجي كيشهي. راه ماشي الا كان اللحم، الا ما كانش اللحم ما ناكلش، نحبس ندير سميتو ما عندي ما ندير به، تنعرفوا روحنا شنو كناكلو عاد ناكل اللحم. المهم خواتاتي، وبالنسبة للتفويره راني فورت الطعام تبارك الله، هذه الثالثة من مرة تفور حتى ولا رطب مزيان. صراحة هذه جاتني صغيرة ولكن ماشي مشكل، القصريه غادي نقسمو. درت ليه الملحة ديالو مزيان تبارك الله الطعام ديالي. صافي غادي نغطي البرمة باش نسكي ليهم الغرفة. غادي نقصو دابا هاد السكسو، غادي نقصو حيت ما غاديش نسكيه كامل، نسكيه على القياس، ماشي غير نسمعو نسكيو القصريه كاملة وتطيع. سكيو القياس حتى الا بغاو يزيدو نزيدو، ما بغاوش غادي نخليوه هنايا. اللي بغا يدير سايكوك ياكل هذا الطعام باللبن، كاين كيعجبو بلا خضرة يلقاه نقي، ماشي كلشي يتعطش هنايا يخسر. بسم الله. ديما بنادم يخدم الدماغ ديالو، ماشي غير كانت الحاجة ما كايناش ندير بناقص، ما نديرش بناقص. داك اللحم بالعكس نحيدو كاع باباه ما عندنا ما نديرو به، تنعرفو راسنا واش كناكلو البهايم، تناكلو البقار والغلام والبعيز، ولا غنبقاو ناكلو حاشاكم الحمير. هادشي راه حشومه، هادشي عيب وعار، ما خصوش يكون. حنا كنعطيو فلوسنا باش انت ملي كتمشي عند الجزار هادشي فابور، راه الا ما ديتيش معاك فلوسك في البزطام راه ما يعقلش عليك. وعلاش اخوتي نتوما كتهضروا بنادم كتعطيو الحاجة ماشي في ديال ماشي الحلال اللي غياكل بنادم ويعرف اش كياكل. والله يهديهم علينا، والله يهدي الانسان. راه الماكلة راه كتختاري لكرشك شي حاجة اللي هي تكون مزيانه، ماشي غتعطي لراسك تخسري فلوسك وفي الاخر تاكلي السم. المهم نتمنى الصوت ديالي يوصل اخوتي. انتبهوا لراسكم اصحاب الكاسكروطات، هذوك الدراري اللي كياخذوا قوت كاسكروطات في الزنقة، الصوصيط وهذاك التخربيق، ردوا البال. القطبان، الكفتة، ردوا البال. داكشي اللي كتاكلوه كامل راه ما كان ما منو حتى حاجة، راه ما كاين لا اللحم لا والو. اللهم ديروا le sandwich ديال ال thon ولا la dinde، وما ديروش هذاك ديال اللحم. هانتوما كتسمعوا اش كيوقع، كتسمعوا بنادم اش كياكل. ما بقيناش اخوتي كناكلوا اللحم، ولينا كناكلوا الحمير. ردوا البال الدراري والبنات اللي كياكلوا كاسكروطات في الزنقة، باش داكشي الله يستر وصافي. الله يهديهم، الله يهديهم علينا. كيشدوا الفلوس وكيبيعوا الربا لعباد الله، وفي الاخر تيقولوا ما البنادم عنده التسمم في كرشه ولا مريض ولا عنده التوكال ولا. اكبر مصيبة هي ديك الماكلة اللي كناكلوها. صافي بعد ما حركنا الطعام ديالنا، هانتوما شفتوا تبارك الله جا رطب، شفتوا باش تعرفوا الطعام شبعان ما اللي كديروا له بحال هكا. هانتوما رطب طايب وشبعان ما، التفويره ديالو 3 المرات. ديك النهار الصراحة درت ليهم ديال الزرع، ما بغاوش ليا الدراري، ما بغاوش ليا ديال الزرع مخلط. كاين complet كيكون زوين فيه ديال الزرع وكلشي، ولكن ما تياكلوش ليا فيه بزاف. علاش درت ليهم دابا ديال التريه، كسكسو ديال التريه رقيق كيكون زوين في الطعام. في البريمه ديالي راه هي درت فيها الحار، خليتها تتشرب شوية. كما قلت لكم راه الطعام دائما خاصكم تقلوا من المرقه، ما تقووش ليه الماء بزاف. الا قويتو الماء عولوا ما غاديش تاكلوا الطعام بنين. الطعام ديال القياس ديالي اللي غنسكي به لولادي، ما نقويش الماء هما ثاني ما تنشوفش ليا ثاني البرمة اخرى. صافي البريمه ديالي ها هي وجدات. ردوا البال اخوتي اللي كتشريو اللحم، ردوا البال، ردوا البال راسكم. انا ما بقيت ما نكذبش عليكم، ما بقيت كنثيق لا في الجزار القديم ولا الجديد. كنت في الاول ملي كنت حاشاكم نسمع ديال الحمير، والله تنصدق والله تنهضر. ملي كنت كنسمع ديال الحمير اش كنقول؟ داك الجزار اللي كنا نتقداو عنده حاولت نبدلو. علاش؟ حيت الانسان اللي كتبقى حاطه عليه دائما كتكون ال cliente ديالو مثلا، يقدر كاينين ماشي كلشي، ما غاديش نعمم، يقدر يغدرك، يقدر يعطيك شي حاجة اللي مزيانه، يقدر ما يعطيكش. شنو قلت هو بلاتي نبدلو، مشيت عند واحد اخر. المهم واخا هكاك بديت كنقص من اللحم، مابقاش اللحم، مابقاش ديك البنه وديك اسميتو ديال تكوني متحمسة باش تجيبي اللحم دارك. من مورا خواتاتي كنطلع ونهبط في الفيسبوك حتى كيبان ليا الفيديو ديال حاشاكم ديال الكلاب. صافي من تما حلفت اللحم ديال الحمر، اللحم الاحمر ما بقاش ندخلو داري نهائيا. صافي تخلعت حاشاكم ملي ولينا الكلاب كناكلوهم حتى هما، ما بقى ما يعجب. صافي وليت كنخرج الزنقة وكنتلفت واش غنلقى شي كلب، ما بقاوش الكلاب تيدوروا، الحمير ما بقاو. قال لك واحد السيد في العروبية قال لك كنا الحمير حاشاكم كانوا رخاص موجودين، حيت هما باش كيخدموا في العروبية كيهزوا بهم الماء، تيحملوا بهم العواد، كي بزاف ديال الحوايج. الطوموبيله ديال البلاد كتسمى حاشاكم هذيك البهيمة هي باش كيخدموا. قال لك ما بقاوش نقرضوا حيت صحاب الجزاره لقاو الفرصة استغلال. المهم الله يحد الباس، والله ردوا البال لراسكم وصافي، حيت بنادم راه الله يحضر السلامة، راه بنادم ولا تابع غير الفلوس، ما بقاش كيهمو خوه المسلم شنو غياكل وشنو اللي ما غياكلش. والمشكلة كتعطي رزقك، ماشي ما كتعطيش رزقك، كتعطي فلوسك غير باش تاكل حاجة زوينة، ولكن بنادم ما تيعقلش عليك، انت عاطي فلوسك وبنادم ما مقدرش ليك الظروف باش يعطيك داكشي اللي انت كتسمع، فهمتوني؟ الانسان الله يهديه، الله يهدي خوتنا علينا وصافي. بسم الله. ها نتوما ها البرمة ديالي شوفوها بعد ما نقصات شوية من الماء، كتكون مريقه خاطره، والخضيره تبارك الله طارت على مزويناتها. صافي دابا غادي نحاول نسكي دور هادشي باش تبان ليهم التسكيه كي دايرة الزيف ديال كل. بسم الله. ها انت ديري ليا البريمه ديالك وتشجعي، ديري البرمة ديالك كسكسو بلا ما ديري ليا شي لحم. بسم الله. كيما ديري ليه. بالنسبة اللي كيكون بحال اللي خاف من اللحم بحالي، راه كاين اللي كيقول لك داكشي غير هضره، بالعكس. بسم الله. الحمد لله ملي نبهونا قبل ما ناكلو شي حاجة اخرى ماشي هي هذيك، ربي السلامة. بسم الله. شوفوا القريعه على مزوينة تاع حمراء، كندير الحار بطبيعة الحال باش اللي بغاة، انا كيعجبني الحار، كندير واحد جوج حارات ولا ثلاثة. بسم الله. نتمنى هاد الطعام بلا لحم يعجبكم البنات، ولا عجبكم ما تنساونيش في ال commentaire دائما ديال التشجيع والحادقات ديالي باش تشجعوا حتى هما يبقاو يديروا الطعام لولادهم، واخا ما يكونش اللحم. راه ماشي غير لما دخلش عندي اللحم للدار ما غاديش ناكل، بالعكس ناكل اختي ما كنتي ونعرف شنو كليت فيها وشنو ناكل خضرة طبيعية، ونعرف البرمة ديالي شنو فيها، ماشي غير ندخل كرشي وندخل ليها حاجة اللي تضرني وتضر ولادي. نتوما دابا خليو داك اللحم ديالكم يخناس تا تكونوا معقولين، وحنا معكم ان شاء الله فاش تخدموا بالمعقول. واه ملي غتبقاو تذبحوا البهايم اللي هما البهايم اللي هما القانونيين تذبحوهم، اللي البقار والمعيز اللي معروفة الناس تاكلها البشر، حنا معكم ان شاء الله. واخا ديروا لها حتى 200 درهم ما عندناش مشكل، المهم كنعرفوا شنو كناكلوا. ودابا الغلاو كتاكلوا لنا حاشاكم الكلاب، راه حشومه داكشي، راه ماشي معقول. الغلاو هو البنادم الماكلة ماشي تالهيه. المهم القصريه ديالي البنات هي هذه، ما شاء الله كتشهي وريحتها غزاله. يلا شوفوا مريقه كي دايرة عاقده خاطره، ما درتش فيها لا مطيشه لا والله ما درتش شي مطيشه، ها نتوما كتبان لكم ما فيها لا مطيشه لا والو، عا خضيره طرية. وهاني درت غدايا الحمد لله وليداتي نقي. فين شفتو شي لحم؟ ها قرب الكاميرا شوف كاين شي لحم، والله ما نغدركم، ها ما كاينش اللحم وتقولها انا بغيت اليوم الطعام بلا باباه بلا كسكسو، بلا ناكل الكسكسو ديالي بلا اللحم بلا الدجاج. يلا شوفها غيوحل، راه ما غيوحلش طعام الا ما فيه اللحم ما غيوحلش. كاينه اللي كتقول لك ويلي والله ما ناكلو ما كان فيه اللحم، ويلي والله ما يدوز ليا، وسيره كتاكلي على الميكروب تحسب كي دابا كتاكلي شي حاجة مزيونه. اختي ها اختي ها الخضيره ديالي طرية ونقيه ونطيبها على القياس بلا لحم بلا والو، داكشي بالعطريه نقي بالتاويل ديالها، ونبقى نتسنى من اللحم. ودابا اللحم كلوه ليا بلاتي نحطو اللبن باش اليوم. صافي البنات من بعد ما كملنا غادي ناخذ هذا هكذا، غادي ناخذ هذا نديرو فيه اللبن ديالنا. اللبن ضروري واخا ما تبغيش. بسم الله. اللبن ضروري حتى الدراري ولفوه ديالي ما كاينش اللبن ما غاديش ياكل الطعام، فضروري كنجيبو لتر ديال اللبن نكملو العادة ديالنا ديال الطعام. المهم نشجع الاخوات يبقاو يطيبوا هاد المرة منين ولا حاشاكم الكلاب والحمير في اللحم، نبقاو نطيبوا قصريه ديالنا ديال الطعام بلا لحم بلا الدجاج. والدجاج حتى هو ولا عنده الشان، دايرين ليه الشان ولا ب 30 درهم الكيلو، حاشاكم غير المرة اللي كناكلو ماشي حتى شي حاجة صحية، ودايرين ليها 30 درهم. لهذا البنات لهذا ما نشجعكمش تاخذوه، خليوه حتى يولي رخيص. وكاين مسكين الله يكون في العون، كاين اللي باغي يدير مناسبة. كي غادي يدير؟ دابا الناس اللي ما عندهمش وبغاو يديروا العرس، المناسبة ولا شي حاجة بحال هكا ولا جنازه ولا فين غيقرب الدجاج؟ الله يكون في العون، ما يقرب ليه الدجاج. ولا واحد المنطقة واحد سميتو خيالي، الزيادة خيالية. واه هانتوما انا غادي تاكلي هاد القصريه، لا ما تاكلونيش راه ما فيهاش اللحم، داكم تاكلوني. هانتوما نتمنى البنات هاد الطعام ديالي يكون يعجبكم ان شاء الله. نتمنى البنات الطعام ديالي ديال اليوم ان شاء الله يعجبكم، ما فيه لا اللحم لا الدجاج، والبنه واقتصادي والخضره طرية. ايوا البنات الا عجبكم هذا الفيديو بارطاجيوه. الناس اللي كياكلوا اللحم ردوا البال، ردوا البال، ردوا البال، ردوا البال لراسكم والله، لانه اللي كتدخل للصحة ديالك راه ماشي سهلة، حيت ملي كتاكلي راه صافي، ملي كتدخلي حاجة لكرشك تعرفي شنو كتدخلي لكرشك، ماشي انت كتشري بالثمن وتدخلوا حاشاكم التسمم والميكروب لكروشكم. فلهذا اللهم نستافدوا كلنا، نديروا الحذر ونبعدوا من الحوايج اللي غادي يضرونا، ونخليو لهم اللحم حتى يخناز وحتى يقلبوا كيفاش يديروا ليه ويخدموا نيشان مع الناس بالمعقول. وعاد ديك الساعة حنا معاكم. تنشكركم بزاف، تبارك الله عليكم. ما تنساوش تكون ب like حتى الفيديو اخر الجاي ان شاء الله. مع السلامة.